إذا لاحظتي إن الطفل بيشخر بصوت عالي، بيتنفس من فمه وهو نايم، أو بينقطع نفسه وهو نايم، فغالباً المشكلة هي عبارة عن تضخم في اللوز واللحمية، وحلها بسيط، عبارة عن جراحة استئصال للحمية واللوز. طب ليش يهمنا إنه النفس ما ينقطع عند الطفل وهو نايم؟ لأنه هذا الشيء يأثر بشكل سلبي على الطفل من ناحية التعلم، من ناحية السلوكيات، من ناحية النمو، وعلى صحته بشكل عام.